اليوم سأتحدث معكم عن موضوع بالغ الأهمية: خروج الدم مع السعال. هذه العلامة تعتبر مخيفة بالنسبة لنا جميعا، وهي واحدة من العلامات المهمة التي تشير إلى أمراض الصدر. الكثير منا يخاف من خروج الدم مع السعال. نخاف لأن أول ما يتبادر إلى أذهاننا هو: هل أصبت بالسل أم سرطان الرئة؟ لكن ستندهشون عندما تعلمون أن السبب الأكثر شيوعا لخروج الدم مع السعال هو التهاب الشعب الهوائية الذي نسميه التهاب القصبات. يمكن أن يحدث هذا الالتهاب لأسباب مختلفة، مثل البكتيريا، الفيروسات، تلوث البيئة والتدخين. هناك العديد من الأسباب لخروج الدم مع السعال. متى نفكر في مرض السل؟ سنفكر في مرض السل عندما يكون هناك دم مع السعال، حسنا. ولكن إذا كان لدينا مشكلة سعال مزمنة، مثل السعال الذي يستمر لأكثر من 3 أسابيع، وإذا كان لدينا حمى تأتي في المساء، وبدأ وزننا في الانخفاض، عندها يمكننا أن نفهم أنه ربما يكون لدينا مرض السل. وماذا عن سرطان الرئة؟ إذا جاء إلينا شخص معتاد على التدخين لفترة طويلة، وبدأ مؤخرا يعاني من سعال مصحوب بدم ممزق، في مثل هذه الحالات نصبح حذرين على الفور. نحاول بطرق مختلفة معرفة ما إذا كان يعاني من ورم في الشعب الهوائية أو سرطان. بالنسبة للمرضى الذين يأتون مع دم في السعال، نحاول أولا معرفة ما إذا كان الدم يأتي بالفعل مع السعال أو من مكان آخر. إذا كان الدم يأتي من الأنف لأي سبب فقد يصل هذا الدم إلى الحلق من خلال الجزء الخلفي من الأنف، لكن لاحقا قد يخرج الدم مع السعال. لكن هذا لا يعني أنه دم يأتي مع السعال، لأن الدم في النهاية يأتي من الأنف. بنفس الطريقة، إذا فكرنا في أن الدم يأتي من المريء، نظرا لأن الشعب الهوائية والمريء قريبان جدا، فقد ينتقل بعض الدم من المريء إلى الشعب الهوائية. في هذه الحالة قد نعتقد أن الدم يأتي مع السعال. في الواقع الدم هو دم المريء. إذا نظرنا إلى صورة عامة لمصدر الدم، فقد نرى أن الشخص يسقط الدم أو يصل الدم من الخلف إلى الشعب الهوائية الأمامية. قد يخرج هذا مع السعال، لكن هذا لا يعني أن الدم يأتي من الرئتين. خلف عملية التنفس يوجد المريء، وإذا جاء أي دم من المريء إذا تمكن من الوصول إلى الشعب الهوائية، فقد يحدث السعال وقد يأتي الدم معه، لكن هذا لا يعني أن الدم يأتي من الرئتين مع السعال. إذا كان قليلا قد لا يقلق المريض كثيرا، ولكن إذا حدث ذلك طوال اليوم، إذا خرج أكثر من 500 مل من الدم مع السعال، فقد يحدث أي طارئ طبي، لأن هذه الكمية من الدم يمكن أن تسد الشعب الهوائية الرئيسية لدينا. وفي كثير من الحالات قد يموت المريض بسبب خروج الدم الزائد مع السعال. في هذه الحالة، إذا قلت إن شخصا ما يخرج منه هذا القدر من الدم، يجب عليه استشارة الطبيب فورا. في هذه الحالة نريد أن نقدم للمريض بعض المفاهيم الأساسية المتعلقة بالعلاج الأولي. لنفترض أن المريض يعلم لأي سبب من الأسباب أن لديه إصابة في إحدى رئتيه. لنفترض أن هناك إصابة في الرئة اليمنى، وقد أخبره الطبيب عن هذه الإصابة بعد رؤية الأشعة السينية، أليس كذلك؟ والمريض يعرف ذلك. عادة ما يأتي الدم من هذه الأماكن المصابة. إذا كان هناك نزيف حاد، يجب على المريض أن يستلقي على الجانب الذي يأتي منه الدم، وذلك حتى لا يخرج الدم من مجرى التنفس ويؤذي الرئة الأخرى. سيبقى الدم متجمعا في هذا الجانب، مما يمنع وصوله إلى المجرى التنفسي الرئيسي ويقلل من خطر اختناق المريض بدمه. ولكن إذا كان المريض لا يعرف من أي رئة يأتي الدم،
فيجب عليه الجلوس بشكل غير مريح. على سبيل المثال، قد يعرف المريض أن لديه إصابات في كلتا الرئتين، والتي اكتشفها من خلال الأشعة السينية أو أخبره الطبيب بذلك. في هذه الحالة يجب على المريض أن يجلس بشكل غير مريح بدلاً من الاستلقاء على أي جانب أو الاستلقاء بشكل مستقيم. بذلك سيتجمع الدم في الأسفل، وسيظل المجرى التنفسي الرئيسي مفتوحاً. وإذا خرج الدم مع السعال بكميات كبيرة، يجب عليكم عدم الذعر أو التحرك بشكل مفرط. ابقوا هادئين. إذا شعرتم بالذعر سيزداد النزيف. في أوقات مختلفة لأسباب مختلفة قد يحدث النزيف. قد يكون ذلك من كمية قليلة إلى كمية كبيرة من الدم. إذن في أي الحالات يحدث النزيف بكميات كبيرة؟ إذا كان هناك إصابة سابقة في الرئة بسبب السل أو أي عدوى أخرى، وهناك مجرى تنفسي متضرر، هو يمكن أن يخرج الكثير من الدم من هذه الممرات التنفسية والتي نسميها برونكورتيس، ويمكن أن يحدث هذا أيضا. في بعض الأحيان تنمو الفطريات في الأماكن المتضررة السابقة في الرئة، نسمي هذا أسبيرجيلوما. حتى مع وجود أسبيرجيلوما في الصدر يمكن أن يخرج الكثير من الدم مع السعال، وأيضا في حالة السل يمكن أن يخرج الكثير من الدم. في هذه الحالات يمكن للمريض اتباع الإرشادات الأولية التي قدمناها. بالإضافة إلى ذلك، هناك العديد من الأسباب الأخرى التي يمكن أن تؤدي إلى خروج الدم من الرئة. كما ذكرت في البداية، السبب الأكثر شيوعاً هو التهاب الشعب الهوائية. بالإضافة إلى ذلك، يمكن أن يسبب الالتهاب الرئوي أيضاً خروج الدم. وفي حالة سرطان الرئة يمكن أن يخرج القليل من الدم. يجب علينا دائماً إجراء الفحوصات لهؤلاء المرضى مشاكل من هذا النوع. بالإضافة إلى ذلك، هناك بعض الأسباب خارج الرئة، مثل إذا كان عندك مشاكل في القلب بسبب الحمى الروماتيزمية أو أي مشكلة أخرى، يمكن أن يخرج الدم. وأيضا إذا كان لديك أي مشكلة تتعلق بتجلط الدم في جسمك، يمكن أن يخرج الدم مع السعال. هناك بعض مشاكل الروماتيزم التي تؤثر على الرئة. في كل هذه الحالات أيضا يمكن أن يخرج الدم من الرئة المتضررة. لا تهمل هذا أبدا. خروج الدم مع السعال هو مجرد عرض واحد فقط. يمكن أن يحدث لأسباب مختلفة. استشر طبيبك لمعرفة الأسباب. ومرة أخرى يخرج بعض الدم، لا تخف. إذا كان يخرج القليل من الدم لا تقلق، لأن السبب الأكثر شيوعا لخروج الدم هو أي نوع من التهاب الشعب الهوائية، وأحد الأسباب هو التدخين. إذا توقفت عن التدخين بالتأكيد ستتخلص من هذا السبب الشائع، وبالتأكيد ستبقى بعيدا عن سرطان الرئة.